مجرد ما تطلعي على المسرح probably بيروح ال stress او شو بيصير؟ لا، بيزيد. راضية عن اول المسرح بيزيد، بعدين مع الجمهور والحماس بيمشي الحال. كيف ملاقية تفاعل الجمهور؟ لا، التفاعل رائع جدا. هلا الصالة كبيرة، مشان هيك فيها صدى كثير، بنسمع هيك، يعني بنسمع انه الزقفة بنسمعها قليلة، بس هو في كثير ناس لانه وفي صدى، مشان هيك بتسمع الزقفة خفيفة، بس هي كثير، بس هي كبير وجمهور كبير. انت من شوي حكيناكي على السريع، ما لحقتي تعيدي، كيف تعيدي الناس؟ بدي اكيد بدنا بدي اعيد الناس من كل قلبي، وان شاء الله السنة الجديدة تكون سنة خير يا رب، على الامة العربية كلها وعلى العالم العربي وعلى الشعب العربي. ان شاء الله بنصير نحس بالاعياد يكونوا فعلا اعياد، ونعيش هيك كل لحظة بلحظتها بسعادة وبفرح وبراحه بال اهم شيء، وبصحه. ان شاء الله يا رب علينا وعلى كل العالم، على الجميع.